المرة اللي فاتت اتكلمنا على الكاميراز وعلى الديسبلايز، واحنا بنتكلم على الكاميراز عملنا مقارنة ما بين العين والكاميرا، وطبعا which is natural لأن أصلا الكاميرا معمولة عشان تحاكي طريقة العمل بتاعت العين، يعني عن طريق خدنا تفصيلة العين من جوه، وإن هي إزاي احنا حاولنا نقلدها واحنا بنعمل بنصنع الكاميرا من كل جزء منها. واحنا بقى في الفيرتشوال رياليتي، فاحنا قلنا ان احنا دلوقتي عندنا سكرين قريبه جدا من العين، فعشان العين تعرف اللينس بتعرف تاكوموديت جزء من كده اللينس بتاعت العين، لكن بنحتاج لينس اضافيه عشان تظبط لنا الريز ان هي تبقى داخله على عينينا شبه بارلل كده، تبقى كأنها بعيده شويه، عشان نعرف بعد كده اللينس بتاعتنا تعرف تعمل لها كونفرجن مظبوط، ونعرف نشوف الصوره واضحه. لان احنا لو احنا شايفين احنا السكرين دي قدامنا اهي، طالع منها يعني جاي ريفلكتد لايت عليها وجاي على عينينا كده دايفرجنج خالص، لان هو قريب جدا. فاللينس بتاعتنا ما تستحملش كل الدايفرجنج ده، لازم يحصل، لازم نزود لينس عشان نزود الدايركتور عشان نعرف نعمل كونفرجنج لللايت. لما احنا بنزود هنا لينس، وبعد كده اللينس بتاعتنا كمان، اللينس بتاعتنا بتعرف تعمل بقى الكونفرجن. اللينس دي المفروض تحاول تطلع الريز دي شبه بارلل، على اساس ان احنا بعد كده اللينس بتاعت عينينا تعرف تعمل لها كونفرجنج في الفوفيا في الفوكال بوينت مظبوط. فاحنا عندنا هنا، حتى اتكلمنا عن المره اللي فاتت عن الكاميرا وال والبين هول كاميرا والكلام ده، تمام، والابيرتشر والديسبلاي. قلنا ان هو بيبقى عاده سكاند كده بيكسل باي بيكسل او لاين باي لاين، بيعمل سكاننج وبيظهر لنا الار جي بي بتاعت كل جزء في الديسبلاي. واحنا عينينا بقى بتتعرف على الويف لينث بتاعت الالوان المختلفه، وبنقدر نعرف الالوان منها. فاحنا عندنا هنا ده الجزء الفوفيا، ده الجزء اللي بيتعمل فيه الريتنا، اللي بيتعمل فيه اللي بيظهر فيه البيكتشر. وطبعا هما اتنين يعني عينين، فالعين اللي هي دي مثلا، دي كده اللي هي الناحيه العين اليمين غالبا، عشان الناحيه المناخير هتبقى هنا، تبقى في النص هنا، فهتبقى على شمالنا. فاحنا دي الرايت اي، ولو احنا عملنا لها سلايسنج هوريزونتالي هنشوف الشكل ده. ودي الحته دي هي اللي بيحصل، اللي بيبقى فيها بقى الفوتوريسبتورز، اللي بتحس، اللي بتعمل سensing اكنه سنسور كده للالوان وللصوره، عشان نعرف نشوف بعد كده تبعت الاشاره للمخ ونعرف نشوف الصوره. وقلنا ان الصوره بتتعمل هنا مقلوبه، واخدنا ليه هي الصوره بتطلع هنا مقلوبه في الريتنا. والمفروض ان احنا بقى محتاجين ان احنا يبقى عندنا فوتوريسبتورز دي نعرف هي قد ايه، عشان نعرف احنا بنحتاج ريزوليوشن قد ايه على السكرين بتاعتنا على الفي ار. فمحتاجين نعرف الشغل بتاع الفوتوريسبتورز في الحته دي بيبقى عامل ازاي. فهنشوف دلوقتي كده جزء عن الموضوع ده. انا مش عارفه اعمل لكم lectures. We covered light, some of the basic physical properties, the propagation of light, and then got into optical systems. I explained various kinds of الراجل ده هو اللي عامل الكتاب اللي احنا بناخده، اللي احنا بندرسه، اللي هو ده. انا كنت بعت لكم اللينك بتاع الكتاب نفسه، في طبعا بيبقى فيه شويه تفاصيل اكتر عن اللي احنا بناخده في الليكتشر يعني، وفي زي بلاي ليست كده فيديوز هو عاملها بيشرح فيها الكتاب. وطبعا احنا مش بناخد كل حاجه فيها، بس هتلاقوا لو انتوا مثلا في جزء عجبكم عايزين تعرفوا فيه تفاصيل اكتر، ممكن تتفرجوا على الفيديوز بتاعته. بس انا الفيديو ده بالذات كنت عايزه، انا اصلا بحط لكم لينكس للفيديوز المهمه في السلايدز، يعني هتلاقوا السلايدز اللي فاتت بكون حاطه دايما اللينكس بتاعت الفيديوز المهمه منه في السلايدز، وبزود فيديوز تانية برضو مش بتاعته هو يعني. بس هنا الميزه ان هو الجزء ده يعني لما بيجي يشرح هو بيشرح الجزء وبيرسمه على السبوره في نفس الوقت، فممكن تفهموه اكتر شويه. lenses and what happens to objects at various distances, explained real images and virtual images, and then we explained the eye's ability to form images on the retina using its lens to change the diopter of the eye.
And so I gave you several cases of that. And I want to now explain what it looks like when in a head-mounted display you have a screen placed in front of the eye with a convex lens in between. So this is a very common situation, and this is what you have in the lab. الصورة اللي احنا لسه شايفينها دلوقتي اللي هي السكرين وقدامه العين. So if we take the eye, again, I'm drawing the same kind of pictures like I did last time. So the retina is in the back here. I have the lens of the eye here. Suppose we have light coming in through parallel rays. And then it focuses on the retina. In this particular example, at the place called the fovea, which is the place of highest visual acuity, which is something that we'll cover today. As we الفوفيا اللي انا قلت لكم عليها دي مكان في الريتنا هو اكتر مكان احنا بنعرف نشوف فيه كويس. place of visual accuracy visual accuracy يعني المكان اللي احنا بنشوف فيه كويس بوضوح. we go along today, I will be explaining human vision, the biology of it, some of the neuroscience, some of the particular components that we have, trying to get you to understand how visual perception happens in our brains. So I want you to get an understanding of that because that's a critical part of engineering of VR systems overall. All right. So we have this, and then I have a display, let's say here. So this is a visual display. If you put a display very close to your eyes, can you focus on it? Right, so if it's very, very close, you will not be able to focus, because if you remember from last time, if you consider each one of these pixels as a point source of light, the rays are going to be very much diverged, right? So, and remember the diopter will tell you if you have parallel rays, how far it will take before they converge back from the parallel case. If they're diverged, it will... زي ما خدنا الدايوبتر بيقول لنا احنا محتاجين لينس احنا محتاجين الحاجة تكون بعيدة قد ايه عشان تعرف تعمل كونفرجنج مظبوط، عشان الفوكال لينس يطلع مظبوط. الدايوبتر بيقول لنا العلاقة ما بينهم. فده اللي بيبين العدسة بتاعتنا قوية قد ايه. فالعدسه بتاعت العين احنا حسبنا مع بعض الدايوبتر حتى في الليكتشر اللي قبل اللي فاتت، وقلنا ازاي هنحسبها وكده عشان يطلع الفوكال لينس مظبوط. ده على اساس ان الحاجه فار اواي، فعلى اساس ان الحاجه جايه بارلل يعني شبه بارلل. فزي ما قلنا دلوقتي هي اصلا بتبقى جايه من سكرين قريبه قوي من العين، فبتبقى جايه اصلا دايفرجنج جدا، فبتحتاج لينس اضافيه. We'll take a very, very powerful lens to do that. The lens in your eye can compensate for some of that, but not all of it. So if I take a very weak lens, so I just brought a weak convex lens with me today, and if I want to go up and try to focus on some particular part on the board, I have to stop the lens about, if I put it very close to my eye and see how close I can get, I have to stop about right here. I tried with some students in the class a little bit before the class started, and they could get it up quite a bit closer because they're using this lens to further converge the rays. They're using their eye muscles to further converge. I've lost about 30% of my ability to do that, so I have to hold it back. Maybe in a year or two, I'll have to hold it even further back. So what's going to work for me? A more powerful lens, right? So it's going to do all of the work that this lens used to do when I was younger and more, so that it will work for everyone. At least everyone who's able to focus on light coming in in parallel rays and focus it onto the retina. You could adjust some lens that you put in between back and forth to cover different cases of nearsightedness and farsightedness. But what you cannot easily compensate for is astigmatism, which is one of the lens aberrations that we talked about last time. And the human eye is subject to astigmatisms. The eye becomes ellipsoidal in shape in some way, and then the بيقول ان احنا اصلا كده بنستخدم النضاره لما نكبر عشان نكمبنسيت ان احنا مش عارفين نعمل ادجستنج للدايبتر بتاع اللينس زي واحنا صغيرين. فدي حاجه بتبقى مختلفه شويه بين شخص لشخص. فممكن في الفي ار نقدر نحرك اللينس قدام وورا عشان نكمبنسيت لناس مختلفه، لكن الاستجماتيزم بيبقى صعب اللي هو يتظبط. Focusing becomes asymmetric. So if you remember, there's a horizontal focal plane and a vertical focal plane, for example, and they're not the same when there's an astigmatism. But you can at least, by adjusting the lens location, have some range of diopters, which makes it compatible for a very large range of people. So I put a lens in the middle here. And I did not bring a powerful enough lens to really illustrate being able to go very close. You need a powerful, if you go out and buy a very powerful magnifying lens, it should be exactly right for this, and you can do the experiment yourself. So this comes out of the lens, but the point I may be looking at here, the pixel that I may be looking at, has very divergent rays. If I draw this right here, very divergent rays, but then they bend through the lens and come out parallel. Not quite drawing that right, but the lens should be taking these divergent rays and making them come out parallel. If they come out converging, then you have a problem, right? They may come out converging, and then no matter what you do with your lens, you'll see blur because they're converging short of the retina. وبيقول هو هنا راسمها غلط، لان المفروض يكون اللي جوه اللينس دول شبه بارلل، لان هم هنا لو كونفرجنج هيعملوا كونفرجنج بدري، مش اللينس مش هتعرف تعمل حاجه. اللينس بتاعتنا مش هتعرف تعمل حاجه لان هي مش دايفرجنج. You got to be careful with that. If you go the other way, if they're still diverging a little bit, maybe your eye can compensate. Right, so that's how, depending on your ability to change your lens. All right. Questions about that?
So the retina is this part all the way around the back here. I'm going to go into the details كل الجزء بقى اللي ورا في العين ده الريتنا. of the retina and the neurons that are very close to it. And then I will eventually cover the visual pathways as these signals go all the way back into the visual cortex, which is back here under your skull. All right. So placed along the retina are what are called photoreceptors. The photoreceptors, let me write it out, photoreceptors. I like to think of these as the input pixels. If we think of engineering terminology. So the display has its pixels on it, right? RGB pixels. There are essentially input pixels on the retina, whereas the display is producing the output pixels. And there's some kind of interface going on here that involves a significant amount of optics, right? The eyes lens, the cornea. لكن البيكسلز جايه اوتبوت من الديسبلاي وعايزه تدخل انبوت عند الفوتوريسبتورز بتاعت عينينا. وفي النص بقى في الخطوات اللي هي بتاعت العدسه والكلام ده. فاحنا عايزين نشوف البيكسلز اللي احنا هنعمل لها سنسنج. هنحتاج ريسبتورز قد ايه عشان نعرف نعمل سنسنج مظبوط، وهنحتاج الريزوليوشن بتاعت الديسبلاي تبقى قد ايه عشان احنا نعرف نشوف. فلازم الاول نعرف البروبرتيز بتاعت الفوتوريسبتورز بتاعت عينينا، وكل مثلا كام بيكسل بيبقى فيه كام فوتوريسبتور وهكذا. Remember doing the most amount of light bending and the engineered lens as well. So all of this comes together. There are two kinds of photoreceptors. You may have seen this before, rods and cones. يعني ممكن تكونوا خدتوا الكلام ده في البيولوجي، ان هو احنا عندنا انواع من الفوتوريسبتورز، الرودز والكونز. ففي جزء منها بيبقى مسؤول عن الاضاءه وان احنا نشوف ابيض واسود بس نشوف الاضاءه مظبوط، وفي جزء منها بيبقى مسؤول عن الالوان. Regarding rods, we have about 120 million per eye. So, and for cones, الرودز حوالي 120 مليون والكونز حوالي 6 مليون. we have far fewer, only about 6 million. And the function of these different types considerably different. Rods are for low light intensity, and the cones are for color sensitivity. يعني ممكن الكونز هي المسؤولة عن الكالر، ممكن تفتكروها بأول حرف فيها سي، فالكونز هي المسؤولة عن الكالر. This separation of different types of photoreceptors has a profound impact on the way that we perceive brightness levels, color, all sorts of things as we process visual information and we get to the perception of vision, this fundamental separation. So you may have noticed that if you're outside at night, you're in a low light setting, you cannot distinguish colors very well, right? So it's one of the fundamental outcomes of this. لو احنا في حتة الإضاءة فيها ضعيفة، الرودز هي اللي هتشتغل ومش هنعرف ندistinguish الكالرز كويس، مش هنعرف نشوف الفرق ما بين الكالرز كويس في الإضاءة الضعيفة. Let me show you a picture of how these rods and cones are distributed around the retina, right? And notice that when the light comes in from, say, the bottom here, it hits this part of the retina, right, up at the top. And when the light comes in from the top, it hits the bottom part of the retina. So in some sense, the image is upside down, right? Why don't I look upside down to you right now? Right? The image on your retina is upside down. الجزء اللي من فوق بيخبط تحت والجزء اللي تحت بيخبط فوق، عشان كده الايمج بتبقى upside down. فهو بيقول طب المفروض المخ بيعمل ايه بقى عشان يقلب الصورة دي؟ Yeah. Yeah. So I mean, your brain has learned to accept that, right, during your entire lifetime. So it's considered normal. There's no such transformation that has to be applied to it. There's not like some neurons that go and flip the image. Don't think so. It's just what you've learned. You may have heard of experiments where people put on prism glasses that invert the images, and then after some number of days or weeks, they don't see the inversion anymore. دول اكتشفوا ان العقل بيعود نفسه على الحاجه اللي هو بيشوفها كتير. يعني هو شايف مثلا الصوره دي مقلوبه كتير، بس هو فهم من حاجات تانية ان الصوره دي كده مقلوبه، فده بيتحول ان هو ده بيبقى الطبيعي ليه، ان الطبيعي ان هي دي الصوره اصلا، فمبقاش شايفها اصلا مقلوبه. لا، عملوا اكسبيرمنت ان هم يلبسوا ناس نظاره بتقلب الصوره فتره من الزمن، بعد شويه ما كانوش بيشوفوها مقلوبه تاني، كانوا بيشوفوها عاديه. فهو سبحان الله هو اصلا بيتكيف على الحاجه اللي هو شايفها نورمال بالنسبه له. فهو مثلا انت شايف مثلا بعينك ان الحركه ماشيه كده وهي الحركه ماشيه بالعكس، هو بعد شويه انت مخك بيفهم ان هي لا، هي النورمال بتاعها ان هي ماشيه كده، فبعد شويه خلاص انت بتشوف الصوره مظبوطه ما بتشوفهاش مقلوبه. فدي مش حاجه مثلا اللي هو زي ترانسفورميشن بتحصل ثابته، لا هي حاجه المخ بيتكيف عليها. Looks fine again. So your brain can learn the orientation as being correct, and it doesn't matter that it's upside down or right side up. So it's not like there's a special piece of hardware you have that's devoted to inverting it and correcting it, because in some sense it's consistent with what you've had your entire life. All right. Let's see. Oh yeah, let me show the picture. That's what I was going to do. So this shows the number of receptors per square millimeter. كده احنا بنشوف النمبر اوف فوتو ريسبتورز في كل سكوير مليمتر. فين؟ في الريتنا دي.
يعني لو احنا بصينا الريتنا ماشيه اهي من هنا كده لغايه هنا، ده ال 80 ديجريز. لو احنا باصين الناحيه دي الصوره هتيجي هنا، لو احنا باصين الناحيه دي الصوره هتيجي هنا في الحته دي. فاحنا محتاجين كل الجزء ده، كل الجزء ده بنشوف بيه من اول هنا. ده الزيرو، ده الفوفيا، ده اكتر حته بنشوف فيها اكيوريت لما بنبقى شايفين قدامنا بالظبط. يعني لو انتوا بصيتوا قدامكم الجزء اللي على اليمين وعلى الشمال ما بيبقاش واضح، الجزء اللي قدامكم هو اللي بيبقى واضح. فمن اول هنا 80 ديجريز والناحيه الثانيه برضو 80 ديجريز. فلو رسمناهم كده على الدايجرام ده كده من اول ال 80 الناحيه دي لغايه ال 80 الناحيه الثانيه، ده كده الانجل. بس احنا هنرسمه مفروض عشان نشوف فيه كام كون وكام راد في كل جزء من الراتنا ده. احنا عايزين نعرف فيه كام كونز وكام راد في كل جزء من هنا عشان نعرف الريزوليوشن بنحتاج ان هو يكون قد ايه. And 0 is right at the fovea, and that's the place where you have the greatest concentration of cones. And then as you get a degree or two off from عند الفوفيا اكتر حته فيها كونز. يعني بصوا ده الجراي اللي تحت ده الكونز بيطلع هنا في النص عند الفوفيا، عند الحته دي اللي هي 0 ديجريز. فدي اكتر حته فيها كونز، فاكتر حته بنعرف نعمل ديستنجوشنج للكالر فيها لما نكون باصين في اتجاهها. والباقي الكونز بيقل والرودز بيزيد العكس. الرودز برضو بيقل على الجناب طبعا، هنا بيوصل لزيرو برضو، بس لما بيقرب جوه بيبقى اكتر من الكونز بكتير العدد. يعني احنا قايلين من الاول ان هو اساسا عدده اكبر، ان هو 120 مليون وده 6 مليون. وفي حته كده بلايند سبوت، الحته اللي هي مش بنشوف فيها اصلا عند الاوبتيك نيرف، الحته اللي بيبقى فيها الاوبتيك نيرف، النيرف العصبي اللي بيوصل الصوره. that, the cones start to get replaced by rods, and then the rod density increases until you get about 15 degrees away or so to either side, except for the strange anomaly over here between 10 and 20 degrees, which is the blind spot on the retina. And the reason why the blind spot is there is because of the connection to the optic nerve, which I'll show the geometry of in just a little bit. So for these different types of photoreceptors that we have, the rods are responsive to light. لو بصيتوا هنا هتلاقوا ان في ثلاثة، هو في ليه بقوا 4 فجأة؟ هو احنا عندنا نوعين، الرودز والكونز، بس الكونز متقسمين RGB. لو تبصوا في نوع بيشوف الريد، ونوع بيشوف الجرين، ونوع بيشوف البلو ريز. اوكي، ده الويف لينث. ده انهي ويف لينث احنا بنشوفه؟ كل حاجة منهم بتشوف نوع من انواع الويف لينث. فالرودز بتشوف الفيزيبل لايت، هنشوف دلوقتي. Across these wavelengths shown in the dashed line here. So centered at, let's say, 498, and of course they'll respond to an area around that, but with, let's say, lower and lower probability for an equivalent intensity of stimulus. And then there are, for the cones, 3 different kinds, and this amazes me. It's RGB, just like the way we design our monitors, so and displays. So we have red cones, green cones, and blue cones distributed around in some kind of irregular way along the retina. So let me just draw a little bit here of a picture as well. So in the fovea at 0 degrees, it's all cones, and they're very densely packed. I'm not drawing them as different colors, but there's also some kind of irregular arrangement of colors. So these are. ده الجزء بقى اللي كنت عايزاكم تشوفوا الفيديو عشانه، لان هو راسم الحته دي مش موجوده في الكتاب. راسم عند كل ديجري شكل يعني بالتقريب طبعا شكل الرودز والكونز الانتنس، يعني قد ايه منهم الدنسيتي بتاعتهم في الجزء ده عشان نفهمه اكتر. فهو هنا عند 0 ديجريز quite small. They're شايف كله كونز. Their diameter is between 1 to 4 micrometers in diameter. What I think is interesting. الدايمتر بتاعها من 1 to 4 مايكرومتر. هي بقى بتقدر تحس بويف لينث اللي اصغر من كده، لان ده الدايمتر بتاعها، ده حجمها، حجم الكونز اللي هي هنا. The thing about that is that if we think about wavelengths of visible light, so let me put that, squeeze that up here. Wavelengths of visible light. What did I say? It's between 400 and 700 nanometers last time, but let's convert it to micrometers. So it's 0.4 micrometers to 0.7. وهيحول الويف لينث بتاع الفيزيبل لايت اللي احنا كنا اتكلمنا عليه المره اللي قبل اللي فاتت، هيحوله المايكرومتر عشان يشوف هو ده اقل من الدايمتر بتاع الفوتوريسبتورز دي بتاع الكونز دي ولا لا. فهيلاقيه ان هو فعلا اقل. Micrometers. So using 10 to the minus 6 units instead of 10 to the minus 9 units. And if we do that, then we see that at the very center of the fovea, these cones pack in to the size of 1 micrometer,
which is not very much larger than the wavelength of visible light, which I find really incredible. So if you tried to make these any smaller, you would start to get very difficult kinds of interferences, right, with the waves. I mean, they would be much smaller than the actual wavelengths and would not operate so well. So this seems to be لو بقوا اصغر من الويف لينث مش هيعرفوا يشوفوا كويس. about as small as you can make this and still have it function well, which I think is quite amazing. That the density of these again are down to roughly the size of the wavelengths of visible light, so quite small. So these are, as I said, at 0 is all cones. Already, when you get over to 2 degrees off, 2 degrees off, then you're leaving the fovea. What happens there is the cones already are getting bigger, and rods start appearing. لما بنبعد بقى عن الزيرو ديجريز الكونز بتكبر والرودز بتبدأ تظهر. Among them. الكونز بتقل طبعا، هي بتقل وبتكبر. So the cones لان احنا شفنا هنا في الصورة دي micrometer to اللي هي 10 micrometer range, whereas the rod here of a picture as well. المايكروميتر. So in الصورة اللي the fovea at 0 degrees, it's all cones, and they're very dense. What did I say? It's between 400 and 7 operates so well. So this seems to be about as already when you get over to 2 degrees off. 2 degrees off, then you're leaving the fovea. What happens there is the cones already are getting bigger, and rods start appearing among them. So the cones are in the 4 micrometer to 10 micrometer range, whereas the rods are down to 1 micrometer. So they're small like the cones were, and the cones are now getting larger and loosely interspersed with a lot of tightly packed rods. And then by the time we get all the way over to 50 degrees, it's almost entirely rods. Let's draw a couple of cones in there. لما بنوصل عند مثلا 50 degrees في الريتنا بيبدأ ان بيبقى تقريبا ما فيش كونز خالص. طب مين مركز يقول لي ده بقى معناه ايه؟ ان احنا معناه ايه باللي احنا بنشوفه؟ يعني احنا قلنا في النص بالظبط بيبقى اعلى كونز، وفي الجناب بيبقى تقريبا خلاص ما فيش كونز، بيبقى كله رادز. ده معناه ايه بقى في الصورة اللي احنا بنشوفها عموما في حياتنا؟ يعني ده معناه ايه؟ هو الكونز مسؤولين عن ايه؟ لما قلت لكم احفظوا الكونز تبدأ بحرف السي، فهي مسؤولة عن احنا نشوف ايه؟ colors. بالظبط. هي مسؤولة عن احنا نشوف الكالرز. فلما ما يبقاش فيه خالص عند 50 degrees تقريبا ما فيش كونز، ده معناه ايه؟ ان احنا مش هنبقى شايفين الكالرز. ده معنى كده ان احنا لو انتوا جربتوا تبصوا قدامكم كده هتلاقوا الجزء اللي على اليمين واللي على الشمال مش واضح طبعا خالص، وكمان هتلاقوه هو اصلا في الحقيقه ما بيبقاش باعت كلر انفورميشن، ما بنبقاش شايفين منه كلر انفورميشن كفايه. هو المخ ساعات بيحاول يعمل كومبنسيتنج ويحط الالوان اللي ناقصه من عنده، لكن احنا اصلا ما بيبقاش واصل لنا انفورميشن عن الكالرز، عن الحاجات اللي على يميننا وعلى شمالنا لو احنا باصين قدامنا من غير ما نعمل اي موفمنت. ان احنا لما بنعمل اي موفمنت احنا بنحرك اساسا الايز، لكن لو احنا مش عاملين اي موفمنت فاحنا الجزء اللي احنا بنبقى شايفينه عند ايه؟ عند 50 degrees بنبقى مش شايفين الكالر فيه كفايه، بسبب ان هو ما بيكونش فيه تقريبا كونز خالص. So that suggests that when we look forward, when the fovea is fixated, we have a very high visual acuity in color. And then as we look off to the side without rotating the eye, right? We look off to the side so that the image is over to the side of the retina, towards the top or bottom from my horizontal pictures. I look to the side, right? So if we're looking over to the side without rotating the eye, it's over here. Then we start losing spatial resolution in terms of color. Eventually, the whole thing tapers off, as I showed in this picture here. Eventually, when we get 60 or 70 degrees away, في الاخر عند 70 بقى و 80 degrees، عند 70 و 80 degrees خلاص تقريبا مش بنشوف حاجه خالص، بيبقى زيرو. It's going down significantly, so you end up losing eventually everything, right? But certainly your ability to distinguish colors out here is very weak. If you believe you can see colors there, it's because your brain is filling in information that's not there, right? Trying to speculate, let's say. Right, questions about this? Okay. فده الجزء بتاع الفوتوريسبتورز اللي احنا شفناها، دي الرادز ودي الكونز. والكونز دي اللي هي مسؤوله ان هي تشوف الالوان، والرادز دي اللي مسؤوله تشوف في اللو لايت كونديشن.
اوكي، وده شكلها. وهنا دي شفناها اللي هي ازاي بنشوف الديفرنت الالوان المختلفه الويف لينث بتاعتها، بنعمل ابزوربنج لقد ايه في بالرودز وبالكونز. يعني دي كده البلو كونز، ودي الجرين كونز، ودي الريد كونز، واللي في النص دي الاسود ده الرودز. اوكي، وعلى حسب بقى الويف لينث هنا بتزيد طبعا ناحيه الريد وبتقل ناحيه البلو. السنسيتيفيتي بقى دكتور بتاعت معلش ايوه معلش، بس هو حضرتك اخدتي الاتندنس في الاول عشان انا كان عندي مشكله في الكونكشن فما كنتش سامعه كويس. منى طلع تمام. اوكي تمام. ف السنسيتيفيتي ده بيورينا السنسيتيفيتي بتاعت كل كون على حسب الويف لينث. اوكي، بعد كده بقى هيشوف دلوقتي لو احنا عايزين نشوف مثلا، احنا عايزين نشوف بيبر في ستار لايت، طلعنا كده في الضلمه في ضوء النجوم، فطبعا ضوء يعني تقريبا شبه ما فيش ضوء، فاللوميننس تقريبا حوالي 0.0003 يعني الاضاءه في سكوير متر. الفوتونز بير ريسبتور في الوقت ده بيبقى حوالي 0.01. لو احنا عايزين نشوف بيبر في المون لايت في ضوء القمر فطبعا هيبقى اقوى شويه، فهيبقى عندنا 1 فوتون بير ريسبتور. لو بنبص مثلا على الكمبيوتر مونيتور فده هتبقى اللوميننس الاضاءه اللي موجوده. يعني احنا عايزين نشوف كل ما الاضاءه بتزيد الفوتونز بتاعت الريسبتور بتزيد. اوكي، لو احنا بصينا على مثلا لو احنا في روم لايت عاديه، لو احنا بصينا على بلو سكاي، لو احنا بصينا على بيبر في سان لايت، فدي بقى ايه المفروض تبقى واضحه جدا، فساعتها بيبقى 100,000 فوتونز بير ريسبتور. اوكي، فده معناه ايه؟ ان هم الفوتو ريسبتورز بيرسبوند لللايت ليفل بدايناميك رينج على حسب اللوميننس، على حسب اللي هي اسمها حاجه اسمها كاندلاس بير سكوير متر، اللي هي دي تي دي بير سكوير متر، ده اللوميننس، على حسب ما اللايت باور الاماونت اوف لايت باور بير اريا اللي هو اللوميننس، على حسب ما احنا كام فوتون بتهيت الفوتو ريسبتور every 100 seconds. بنوصل لغايه 100,000 فوتونز بير ريسبتور بير سكند. ده مثلا اللي هو بتاع الاكزامبل بتاع ان احنا بنشوف بيبر في السان لايت، بنوصل ان احنا ده بيبقى اعلى عدد من الفوتونز اللي بيعملوا هيتنج للريسبتور in seconds. اوكي، every 100 seconds عشان هو بالمية. لو low light levels only rods are triggered. احنا قلنا لو احنا في low light، لو مش الاضاءه مش قويه بقى، فبيبقى الرودز بس هي اللي بتشتغل، فما بنقدرش نعمل distinguishing للكالرز بالليل، ما بنقدرش نعمل distinguishing للكالرز برضو في الجناب واحنا باصين قدام. طب لو احنا بنتحرك من حته لو لايت لهاي لايت، لو احنا كنا في حته فيها شمس بره وبعدين دخلنا للضلمه جوه، اول ما بندخل ما بنكونش شايفين تقريبا، نستنى شويه صغيرين كده بنبدا نشوف شويه، حوالي نص ساعه بنحتاج عشان نادابت لللو لايت. لو احنا جايين من هاي لايت بنحتاج حوالي نص ساعه عشان نقدر نشوف في اللو لايت. لما بنبقى في برايتر لايت الكونز بتاعتنا بقى بتبقى مور اكتف، ولو احنا عايزين نطلع من اللو لايت، عايزين نطلع من الضلمه نطلع في النور، ساعتها بنحتاج حوالي 10 دقائق، might take up to 10 minutes عبال ما نوصل اللي هو الفوتوبيك فيجن. احنا عندنا في حاجه اسمها تراي كروماتيك مود، يعني تراي كروم يعني 3 الوان، ان احنا بنشوف الالوان يعني. هي الفوتوبيك فيجن ده اللي هو تراي كروماتيك مود، اللي هو اللي احنا بنشوف فيه الالوان. يعني احنا طالعين دلوقتي من الضلمه لبرايتر لايت، فعايزين بقى لما نطلع في النور هنبدا نشوف الالوان. عشان نعمل ادابتيشن للفوتوبيك فيجن ده بنحتاج up to 10 minutes. زي مثلا لما نكون نايم في السرير وحد يفتح النور جامد قوي في عينك مره واحده، فبتاخد وقت عبال ما تعمل عينك تعمل ادجستنج للموضوع ده.
لو عايز تعمل ده اكسبيرمنت بيوريك البلايند سبوت، موضوع البلايند سبوت الجزء اللي احنا مش بنشوف فيه ده. مش عارفه هتنفع على الشاشه ولا لا. المفروض انت تقفل عينك اليمين وتبص على الاكس، وبعد كده تبعد لورا وتطلع لقدام. اوكي، تغير الديستنس بتاع السكرين من عينك. في جزء معين مش هتبقى شايف الدوت دي، مش هتبقى شايف الدايره السوداء دي. يعني انت هتقفل عينك اليمين وهتركز على الاكس ده وهتغير المسافه للشاشه. في لحظه معينه مش هتشوف الدايره السوداء دي. حد جربها دلوقتي؟ انا جربتها دلوقتي ولقيت البلايند سبوت. حد لقى البلايند سبوت؟ المفروض تفضل باصص على الاكس، تفضل باصص على الاكس وانت قافل عينك اليمين، وتشوف امتى وانت باصص على الاكس الدايره دي مش هتظهر من غير ما تبص عليها. تفضل باصص على الاكس بس، وتحرك راسك لورا عشان الديستنس ما بين عينيك وما بين الشاشه يختلف. في حد جربها؟ انت اصلا ممكن تفضل واقف عند الحته، عند الديستنس اللي انت مش شايف فيه الكوره ده فتره، وتفضل برضو مش شايفها كأنها مش موجوده خالص على الشاشه. حد جربها دلوقتي؟ ممكن لو هي من لابتوب تبقى اوضح شويه من الموبايل، يعني الموبايل هيبقى الديستنس ما بين الاثنين دول صغير. لو حد قاعد على اللابتوب ممكن يجربها. هحطها لكم برضو في السلايدز عشان ممكن تجربوها من على اللابتوب. مش هتبقوا شايفين الدايره السوداء دي عند ديستنس معينه، مش هتشوفوها خالص. فاهم؟ فدي كده بتوريك ان في جزء في حته في الريتنا ما بنشوفش منها خالص، اللي هو الجزء اللي بيبقى متعامل كونكشن مع الاوبتيكال نيرف زي ما قلنا. كنت عايزه اكلمكم عن الاي موفمنت بعد كده. What I want to now talk about is the process of, or interference between, let's say, virtual reality and eye motions, right? So what happens at this kind of interface? What are some of the problems that arise? So regarding virtual reality and eye motions. يعني احنا كان كل كلامنا دلوقتي عن ان العين باصه قدام ما اتحركتش يمين ولا شمال، فشفنا كل اللي بيحصل في كل التوزيع في الريتنا على اساس ان احنا باصين قدامنا، وعلى اساس ان الضوء جاي من قدامنا. فدلوقتي احنا هنتكلم لما الاي تعمل موشن، لما تتحرك يمين وشمال ايه اللي هيحصل. المفروض احنا هنا عندنا الاي تقدر تتحرك في اتجاهات مختلفه. عندنا تو ماسلز لكل اتجاه، يعني هنا فوق هنا في التو ماسلز دول، في الاثنين عضلات اللي بيحركوا العين من هنا، وفي اثنين عضلات بيحركوها هنا، وفي اثنين عضلات بيحركوها هنا. بصوا على الرسمه هنا، في عضلتين جنب العين، وفي عضلتين من فوق، وفي عضلتين من تحت. دول اللي بيعملوا الاي موفمنت، اللي بيعملوا حركه العين. يبقى there are 6 muscles per eye. كل واحده منهم تقدر تحرك البيوبل في الاتجاه بتاعها. وهم عينين، كل عين فيها بقى الفكره دي، الحركات دي كلها. بس هم العينين عاده مش بيتحرك كل عين لوحده الا لما نيجي مثلا نعمل فوكسنج على حاجه قريبه او بعيده. لكن العادي ان العينين عندهم في كابلينج في الحركه ما بينهم. لو العين دي بتتحرك الناحيه دي، فالعين الثانيه برضو بتتحرك معاها في نفس الاتجاه. تمام. So let me just list off all of the problems I can think about now that we have enough understanding. So number one is I have the screen like I drew before. ايه بقى المشاكل اللي ممكن تحصل لما العين تعمل الحركات دي؟ ايه المشاكل اللي ممكن تحصل لما العين تتحرك في الاتجاهات دي؟ ايه المشاكل اللي ممكن تحصل في الفي ار، يعني بالنسبه للفي ار؟ I have the lens in front of that.
Let's have the lens in front of that. I have the eye before that. And the pupil, though, and let me just draw the cornea part here, may be aimed at the top part. Right, so that the دلوقتي بقى البيوبل بصه، احنا بنبص دلوقتي على الجزء اللي فوق من السكرين، يبقى بنحرك عينينا عشان البيوبل تبص على الجزء اللي فوق من العين، يبقى احنا باصين على الجزء اللي فوق ده. ايه المشاكل اللي ممكن تحصل بقى واحنا باصين هنا؟ انتوا متخيلين هنا في عدسه الاول وبعد كده في الديسبلاي. احنا دلوقتي هنعمل اي موفمنت والعدسه والديسبلاي ثابتين واحنا هنحاول نبص فوق هنا. So we're looking at, let's say, some pixels that are on the top part of the screen here. So that means that you're not looking directly through the optical center, the central axis here. المفروض هنا في السنترال اكسس او الاوبتيكال سنتر، ده اللي هو الخط اللي في النص. احنا خلاص ما بقيناش باصين في الاتجاه بتاعه، بقينا باصين فوقيه. واحنا في مثلا في الفي ار باصين على الشاشه على الجزء اللي فوق. Optical system. So even if you put the lens, right? So maybe when you put on the headset, the lens might be perfectly centered over your eye, but when you look out of the sides, you're looking out of the extreme parts of the lens, right, close to the boundary of the lens. احنا كده لما نيجي لو زي ما هو وراكم كده، لما حط العدسه قدام عينه، فلما نيجي نبص فوق او تحت او يمين او شمال، فاحنا بنيجي عند الباوندري بتاعت العدسه، بنوصل عند الحدود بتاعت العدسه. فطبعا ما بيبقاش ده زي العادي، زي لما نكون باصين قدامنا والعدسه سنترد بالظبط على عينينا. If you remember the aberrations that we talked about a couple of lectures ago, the problems are greater at the periphery. So now you have greater chromatic aberration to deal with, you have greater optical distortions, we have this pincushion distortion to deal with. There may be issues of the focus. في مشاكل كتير وديستورشن كتير ومشاكل في الفوكس كتير لما نبدا نبعد عن السنتر بتاع، لما نبدا نوصل للباوندري بتاع اللينس، تحصل aberrations، حاجه اسمها aberrations. Plane changing a bit due to spherical aberrations. Maybe you can compensate for that with your eyes, but probably not if it's already at infinity. You'd have to move it so that your eyes have to do the extra amount of work to converge. If the distortions around the periphery due to spherical aberrations cause the rays to be a little bit converged, then it's already going to converge before your retina, and there's nothing your lens can do to fix it in your eye. So these are the kind of problems you could have by looking out of the side. So there are problems, as I said, of focal plane or just optical distortion. If there's distortion, I could try to compensate for the optical distortion in software, but the distortion I get could be a function of where I'm pointing my eye directly. So بيقول بقى في مشكله ثانيه، احنا دلوقتي لما يكون عندنا ديستورشن، ما احنا ممكن مثلا في السوفت وير نقول طب خلاص احنا هنعمل كومبنسيشن للديستورشن ده، هنصلحه قبل ما يوصل للعين. المفروض ان في هنا ديستورشن، احنا عارفين ان هيحصل ديستورشن في الحته دي لما العين تكون باصه عليها. تمام، خلاص احنا نعمل كومبنسيشن في السوفت وير يعالج الديستورشن اللي هيحصل في الحته دي. بس الفكره بقى ان احنا بنبص في حتت مختلفه، كل ما نيجي نحرك عينينا هيبقى في ديستورشن مختلفه، الديستورشنز مش كلهم قد بعض. احنا المفروض ان السوفت وير بقى كمان يبقى عامل اي تراكنج عشان يقدر يعمل كومبنسيشن مظبوط لكل جزء احنا بنبص فيه. فالمفروض ان هو يكون اصلا بيعمل تراكنج للاي موفمنت عشان يبقى عارف البيوبل باصه فين بالظبط عشان يعرف يعمل كومبنسيشن. فايتس فيري فيري كومبليكيتد اصلا ان هي تتعمل، وعاده ما بيبقاش فيه الامكانيه دي اساسا خالص. It's very hard to compensate for that because the pupil is translating back and forth along a circular arc as it's trying to look at different places here. So that means that in principle, what I would like to have is some kind of software-based distortion compensation function where I calculate a barrel distortion, as I mentioned a couple of lectures ago, and I would like to have that be dependent on where exactly the pupil is at. But if I do not have an eye tracker, then I don't know where that is. So I have to calculate a one distortion fits all situations, which means that inevitably there's going to be some bad distortion problems with a simple lens like this. So there seems to be no clear way out of this problem. And if that's the case, if you see distortion in your periphery and then you start moving your character around in VR, or you just do simple motions that correspond to your natural head motions. And let me say not move the character, but you just do motions in VR where you're perfectly matching your head motions. If there's distortion at the periphery, then the accelerations you're perceiving in VR, because of the distortion, might not match what it would be in the real world. And you could get nauseated just from that. So there's a lot of interesting problems coming in here just from this off-axis looking through the lens. So that's لان كمان الديستورشن كمان هيتغير لما نيجي نتحرك جوه الورلد نفسه، لما نيجي نعمل هيد تراكنج ولما نيجي نحرك الهيد الديستورشن كمان هيتغير. فلو احنا ما عملناش كومبنسيتنج للديستورشن مظبوط، هيبقى الديستورشن اللي في الحقيقه غير الديستورشن اللي احنا بيرسيفد. احنا كل اللي احنا عايزين نعمله في الفي ار ان احنا نبقى زي الحقيقه بالظبط، او نبقى قريبين. طبعا عمرنا ما هنوصل ان احنا نبقى شايفين اكن ده حقيقي، بس احنا بنحاول نوصل ان العين تبقى شايفه ده زي اكنه طبيعي قدامها. بس بسبب حاجات كتير جدا ما بنعرفش نوصل لده بالظبط، من ضمنهم الديستورشن اللي المفروض بيحصل في الحقيقه بيبقى غير الديستورشن اللي بيحصل في الايمج في الديسبلاي، لان احنا عندنا حاجات ارتفيشال كتير، عندنا الديسبلاي ارتفيشال وعندنا العدسه ارتفيشال. فالاثنين دول احنا بنحاول ان احنا نبين ان هم ناتشرال بس هم مش ناتشرال. فاحنا دلوقتي في الحته دي هو بيقارن ما بين الناتشرال اللي احنا هنبقى شايفينه في العادي وما بين الحاجات المشاكل اللي ممكن تحصل عن طريق
الحاجات الارتفيشال اللي احنا حاطينها ما بين الديسبلاي وما بين العين. فكل اللي احنا اتكلمنا عنه لغايه دلوقتي عن العين وعن الرودز وعن الكونز وعن الريتنا وعن الكلام ده كله، ليه اصلا احنا بنتعلمه؟ عشان احنا دي الطريقه الناتشرال اللي بنشوف بيها. فاحنا لازم نشوف ايه اللي هيحصل، ايه المشكله اللي هتحصل لما نيجي نستخدم الفي ار، عشان لما نيجي نشوف بالطريقه الارتفيشال نحاول نوصلها ان هي تبقى شبه الناتشرال. طبعا في حاجات شبه مستحيله ان هي تتظبط، بس في حاجات ممكن تتظبط الى حد ما. وكل ما بيعملوا ادفانسنج اكتر كل ما بيحاولوا يحلوا المشاكل دي اكتر. فدي المشاكل اللي بتواجه الفي ار، بان احنا نعرف نشوف حاجه طبيعيه. That's a huge problem. Very, very big, annoying في problem. كمان مشاكل تانية بتحصل. Number 2, VOR gain adaptation. I already explained that one. Which again is related to these distortions. So the vestibulo-ocular reflex will nicely learn some different gain that compensates for you, but it may cause more fatigue, and it may cause you to have the wrong gain when you re-enter the real world, and then cause the world to seem like it's swimming around incorrectly, to cause اي فرق ما بين الديستورشن في الريل وورلد وما بين الديستورشن كومبنسيشن اللي احنا بنبقى عاملينه في السوفت وير بيخلينا ممكن يحصل نوزيا. زي ما قلنا قبل كده، اي فرق ما بين الحقيقه وما بين اللي احنا شايفينه في الفي ار بيخلي يحصل دوار لبعض الناس وكده، بسبب ان هو ما بيبقاش زي الطبيعي، ما بيبقاش حركه الراس ماشيه مع حركه ماشيه مع الانفورميشن اللي جايه للمخ، فبيحصل الدوار ده. objects to not look stationary. 3, there's the complicated interface between the display and the photoreceptors. I think I suggested before, if we're going to make the display this close, why don't we just go all the way in and just send the right signals to the optical nerve, right? Or just, kind of cut the photoreceptors a bit and just give them whatever they need and directly control that, right? So we don't want to damage the human eye like that. So we have to deal with the unfortunate complexities of the output pixels being on the display and the input pixels being along the retina, being called photoreceptors, and they all have their peculiarities, and that causes a lot of difficulty. لان احنا اصلا بنكون عاملين الديسبلاي بنحاول نحكي في الديسبلاي ان هو ده اللي اكنه ده اللي واصل عند الفوتوريسبتور، بس في الحقيقه البيكسلز اللي على الديسبلاي غير البيكسلز في حاجات في النص ما بين البيكسلز اللي على الديسبلاي وما بين البيكسلز اللي هتروح على الفوتوريسبتور، مش زي الطبيعه. في الطبيعه بيبقى هي بس بيكسلز واحده واحنا بنبقى شايفين الورلد عن طريقها، لكن هنا في اصلا انترفيس ما بين البيكسلز بتاعت الديسبلاي وما بين البيكسلز اللي على الريتنا، فكده ده بيخلي الموضوع بيبقى فيه complications اكتر طبعا، وما بيبقاش زي الناتشرال فيجن يعني. So for example, the pixels on the display switch their color or intensity at some non-zero rate. In other words, it's not instantaneous. If it's an LCD display, it could take up to 20 milliseconds to switch. If you're running at 60 hertz, how long? What's the time between frames if you're running at 60 hertz? يعني مثلا فرق من الفروقات ما بين الديسبلاي ده ما بين الشاشه دي وما بين الطبيعه، ان الطبيعه بتتغير continuously. اي لون من نقطه من البيكسلز بتتغير continuously، لكن احنا في الديجيتال ديسبلاي كل بيكسل بياخد اصلا مثلا 20 ملي سكندز، او بياخد وقت معين عبال ما يعمل سويتشنج من لون للون تاني. فده برضو مختلف عن النيتشر. So 16.67 milliseconds. So it can take longer than an entire frame just to switch the pixels. So if you're using your vestibulo-ocular reflex and you're trying to perceive something as being stationary, you're actually jumping from pixel to pixel. The object will be jumping from pixel to pixel. The pixels are gradually changing. It will cause the object to smear. If you use something like an OLED display, which has a very fast pixel switching time, say around 80 microseconds instead of up to 20 milliseconds, then you'll have less blurring, but you may have other problems, which I will eventually get into in the class. بيقول في ديسبلايز ثانيه بتبقى اسرع، بتقلل البلورنج اللي بيحصل ده، لكن بيبقى عندها برضه مشاكل ثانيه. Just something to pay attention to. The real world doesn't have that problem, only the display does. It's in front of your eye. There's RGB subpixel structure. في حاجه ثانيه اللي احنا اتكلمنا عليها المره اللي فاتت لما اتكلمنا على الديسبلايز، قلنا ان هي اصلا بيبقى فيها سب بيكسل، كل بيكسل فيه سب بيكسل، فيه الريد والجرين والبلو، فكمان ده غير الطبيعي. فالسب بيكسل ستراكشر ده اساسا هو اصلا مش زي النيتشر، عشان هو متقسم بطريقه معينه، ان الار هنا مثلا والجي هنا والبي هنا، فده مختلف عن الناتشرال اللي احنا بنشوفه في الحياه. Some of you were trying this during the break. We were taking a close look at displays with magnifying lenses, so I encourage you to try that on your own time. You do not simply have simple dots or simple rectangles with RGB. There are sub-pixel patterns of individual R's, G's, and B's arranged together. Sometimes they're in a nice regular pattern. Sometimes there's some irregularity. It's always regularity at some level, but there's some kind of interesting patterns inside. That's about all I can say about it at this point. So that has to be dealt with. Frames
might be off. In other words, black at particular times. So in other words, the entire display may be black for some period. So if you have a slow switching display like an LCD, it may never go black. You're just always switching between different colors and intensities, and it's just barely keeping up, let's say. But if you have a very fast switching display, for some reasons that I'll explain when we cover perception of motion, you may want to pulse it on and then turn it off, and pulse it on and then turn it off. So the display will be black a lot of the time. How does that affect your brain? How does that... ساعات لو الديسبلاي عمال بيفتح ويقفل فبيبقى في اوقات بيبقى في فريمز سودا خالص، فده برضو بيبقى الفريمز دي بتأثر برضو على رؤيتنا للحاجة. affect your photoreceptors? Something very interesting we should talk about. CRT displays had this problem as well, because the phosphors would go dark very quickly. D, asynchronous, or I'll say line by line, display scan out. حد عارف دي معناها ايه؟ قلناها برضو المرة اللي فاتت وراجعنا عليها النهارده في الأول شوية. لاين باي لاين أو asynchronous display scanning معناه ايه؟ يعني غير متزامن. ايه هو بقى اللاين باي لاين ديسبلاي سكاننج ده اتكلمنا عنه؟ اللي هو كل خط البيكسلز بتترسم خط خط بخط، الالكترونز ايوه بالظبط كده، بالظبط يا زياد. فده اصلا برضو غير النيتشر، ده كده برضو غير الطبيعه. هو الطبيعه مش بتعمل سكاننج من الشمال لليمين وبعد كده تنزل لتحت مثلا وتورينا كل بيكسل بالترتيب، فده بيبقى كده في ديلي ما بين كل سكان حتى لو صغير، يفرق برضو في الرؤيه بتاعتنا ان احنا ما نحسش ان دي حاجه طبيعيه برضو. So displays typically change the pixels in some kind of ordering that's sequential. Maybe asynchronous, maybe a better word there would be sequential. So it's going along sequentially. You'd like to just change all the pixels at once. Instead, they're changing in some kind of organized way that looks a lot like the way old CRTs worked by controlling the electron beam and just scanning it line by line. So that mentality has been around for a long time. So the real world doesn't act like that, but this display in front of your eye does in most cases, so it needs to be re-engineered. Let's see, what else is going on? E, your photoreceptors, so the input pixels, are actually quite slow to respond. It takes them about 0.1 to 0.2 seconds to respond. Right, so isn't that interesting? So 100 or 200 milliseconds to respond. لازم برضو نحسب في حساباتنا ان الفوتوريسبتورز اصلا بتاخد وقت عبال ما تعمل ريسبوندنج. And finally, all the eye movements, especially with microsaccades. Some eye movements are designed to improve stability. Some don't seem to exactly do that. All of the movements must be causing at least a little bit of shift. They cannot be perfect. So eye movements and object movements as well shift the image on the retina, while you also have very slow photoreceptor response. So by some amount, it cannot be perfect. So all of these are going on due to this complicated interaction between الاي بتتحرك والاوبجكتس بتتحرك فالايمجز بتعمل شيفتنج على الريتنا، فده برضو بيفرق. the display and your photoreceptors. Right? So that needs to be taken into account. I don't think all of these are fully understood, right? The more you understand about this, the better you will do if you get into engineering, especially the hardware side, computer engineering and hardware side of virtual reality, including the optics. All of these come together, right? So groups of people need to work together to solve these kinds of problems who normally don't work together, right? So people who understand the physiology, neuroscience, neurobiology of human vision, computer engineering, and optical engineering all together in one place here to resolve this interface. Right? Many different possible designs in here. يبقى كمبيوتر انجينير والناس اللي هم اللي عندهم علم في الفيزيكس وفي الاوبتكس كلهم بيقعدوا مع بعض عشان يعملوا الانجينيرنج للانترفيس ده عشان يبقى ناجح في الاخر. I could replace a screen with a small retinal projector if you like, but you still have many of the same kinds of issues. Maybe some improve, some get worse. Interesting trade-offs there. I have one more, so I'm 1, 2, 3. So I have one more case. This one's really problematic. Is that vergence is usually in the real world. دي اخر نقطه هنتكلم عليها. Accommodation. Remember that accommodation means refocusing. احنا اصلا العدسه بتاعتنا المفروض ان هي بتعمل accommodation، بتعمل refocusing لما حاجه تقرب او تبعد. And vergence means convergence or divergence. That's these motions that you do for stereo. وفي نفس الوقت العضلات بتعمل كمان accommodation، يعني في حاجتين بيحصلوا في نفس الوقت، ان الحاجه بتقرب مننا او بتبعد، فاحنا المفروض ان احنا بنحاول نعمل ريفوكسنج على الحاجه وهي بتقرب وبتبعد، وفي نفس الوقت بنغير عينينا بتغير الثيكنس بتاع اللينس عشان تاكوموديت ده. طب ايه اللي بيحصل بقى لما احنا بنبقى شايفين ديسبلاي قدامنا؟ هو اصلا لما بيبقى في ديسبلاي قدامنا مفيش حاجه اصلا بتقرب وبتبعد بجد، يعني الديسبلاي في مكانها، مفيش حاجه بتقرب بجد من عينينا وبتبعد من عينينا، فالحركه بتاعت عينينا مع الحركه بتاعت العدسه ما بيبقوش ماشيين مع بعض، مش زي الطبيعي.
بالطبيعي بيبقوا الاثنين ماشيين مع بعض، بيبقوا coupled usually coupled both الاكوموديشن والفيرجنز بيبقوا coupled مع بعض. لكن احنا لما بنيجي يبقى عندنا ديسبلاي بس، والديسبلاي ده مفيش حاجه قدام بتقرب لينا وبتبعد عننا، فساعتها احنا ما بنعرفش نعمل اصلا ما بيبقاش الاثنين في نفس الوقت. فلازم العين تبدا تتعود ان ده مختلف عن ده، ما بقوش الاثنين مع بعض في نفس الوقت. بس هنقف عند كده النهارده. في اي اسئله؟ تمام يا دكتور. اوكي تمام، شكرا.